السلام وتحية خالصة لجميع المتتبعين الأوفياء القناة. اليوم حبيت نقدم لكم أفضل السريات الموجودة عندنا بالصيدلية نظرا للموجة الفيروسية اللي كيعرفها العالم. كيف ما كنعرفوا جميع فالكل كيعاني من نزلات البرد وخصوصا الكحة. أول شراب غادي نتكلموا عليه اليوم هو غيناتيون، وكيتستخدم للسعال الناتج عن البلغم، مما كيجعله مفيد لعلاج الأمراض اللي كتأثر على الرئتين مثل السعال الحاد المرافق لالتهاب القصبات الهوائية، الانسداد الرئوي المزمن والتليف الكيسي. هناك شراب للأطفال وآخر للكبار. بالنسبة لشراب الأطفال فهو من 2 فما فوق، والجرعة الموصى بها من عمر 2 إلى 5 سنوات، هي ملعقة صغيرة مرة في اليوم ولمدة 8 إلى 10 أيام. أما الأطفال اللي كيتراوح عمرهم أكثر من 5 سنوات فيمكنهم أخذ ملعقة صغيرة 3 مرات في اليوم، وكذلك لمدة 8 إلى 10 أيام. أما شراب الكبار فهو للبالغين أي من 15 سنة فما فوق، ويتم تناول 3 ملاعق يوميا بعد الأكل ولمدة 10 أيام. الشراب الثاني هو نيوكوديون، كيتوفر هذا الشراب للرضع والأطفال وكذلك البالغين. بالنسبة لشراب البالغين فهو باللون الأخضر، ونظرا لعدم توفره لم نضيف في الفيديو. نيوكوديوم مخفف للسعال الجاف. وبالنسبة للشراب ديال الأطفال فهو كيبدا من سن 12 سنة فما فوق، والجرعة الموصى بها هي 2 ملعقة يوميا بعد الأكل. كيف ما كيتوفر للبالغين، والجرعة الموصى بها 3 ملاعق يوميا بعد الأكل. عندنا كذلك برونكاتيون اللي كيستخدم في علاج أمراض الجهاز التنفسي مثل التهاب القصبات الهوائية والإفراز غير الطبيعي للمخاط. يعطى مع المضادات الحيوية في حال التهاب القصبات الحاد أو انتفاخ الرئة والتهاب الشعب الهوائية مثل التهاب الرئة وتوسيع القصبات والسعال الناتج عن نزلات البرد. بالنسبة لشراب الأطفال فهو من 2 فما فوق، ويؤخذ ملعقة 3 مرات يوميا. أما البالغين فما فوق 15 سنة، والجرعة الموصى بها ملعقة 3 مرات في اليوم. عندنا كذلك أكانديكس، هو شراب للكبار والصغار، وكيتم استخدامه في حالة السعال الجاف كذلك، والجرعة الموصى بها هي ملعقة 3 مرات في اليوم سواء للكبار أو الصغار. ننتقل الآن إلى شراب بروسبون، وهو شراب طبيعي كيحتوي على مادة عشبية فعالة كيتعتبر مذيب للبلغم، كيف ما كيساعد على طرده وتهدئة السعال التشنجي المرهق، كيصفي المسالك التنفسية وكيصلح لجميع أنواع السعال. يمكن أن يؤخذ من طرف المرأة المرضع أو الحامل، الأطفال والرضع وجميع الفئات العمرية. أما الجرعات الموصى بها فهي بالنسبة للرضع أقل من سنة، نصف ملعقة 3 مرات يوميا، والأطفال من 1 إلى 5 سنوات ملعقة صغيرة 2 في اليوم. الأطفال من 6 سنوات إلى 9 سنوات ملعقة صغيرة 3 مرات يوميا، والأطفال ما فوق 10 سنوات ملعقتين كبيرتين في اليوم. أما البالغين 3 ملاعق كبيرة 3 مرات في اليوم. عندنا كذلك أدوية لمرضى السكري، فهي بدون سكر للناس اللي كتعاني من هذا الداء المزمن. دريل كيصلح للكحة الجافة، وهو لكبار السن أي البالغين من 15 عام فما فوق، لكنه متوفر كذلك بالنسبة للصغار. يتم أخذ ملعقة كبيرة 3 مرات في اليوم. أما ميكسول فهو للكحة المصحوبة بالبلغم، متوفر في حجمين، حجم كبير وآخر صغير، من سن 2 فما فوق، والجرعة الموصى بها ملعقة 3 مرات في اليوم. غادي نمر الآن لأنواع أخرى من أدوية الكحة، واللي مصنوعة من البروبوليس وفيتامين سي ومواد عشبية فعالة لتهدئة الالتهابات التنفسية. فيتوبوليس متوفر كذلك بالنسبة للصغار والكبار، والكل كيشهد على نجاعته في علاج الكحة سواء الجافة أو المصحوبة بالبلغم، والجرعة الموصى بها دائما ملعقة 3 مرات في اليوم بعد الأكل.
عندنا كذلك أبيكسول، وهو شبيه فيتوبوليس في كل مكوناته حتى في الثمن. هو كذلك يساعد على تهدئة الحلق والمجاري التنفسية، والجرعة الموصى بها سواء عند الأطفال أو الكبار هي ملعقة 3 مرات في اليوم لمدة 10 أيام. أبيكسول للكبار بنكهة العسل والتفاح، أما الأطفال فهو بنكهة الفخيز. وهاد الأنواع من الأدوية هي كتصلح للكحة الجافة والكحة المصحوبة بالبلغم، فهي أدوية مصنوعة من الأعشاب وفعاليتها مضمونة 100%. تلقاو كذلك دوسيفوكس واللي تكلمنا عليه في الفيديو السابق. هو شبيه الفيتوبوليس وأبيكسول لأنهم أدوية طبيعية بالبروبوليس ومستحضرات نباتية مصممة خصيصا للمستهلك بمكونات عشبية طبيعية. مشروب دوسيفوكس كما ذكرنا سابقا هو بدون مواد حافظة أو أصباغ، يوصى به لجميع أنواع الفئات العمرية، وكيتوفر في حجمين، حجم كبير وحجم صغير. يهدئ الكحة سواء جافة أو مصحوبة بالبلغم، كيساعد كذلك في تليين الحلق وتهدئة الجهاز التنفسي. دوسيفوكس كذلك متوفر على شكل أقراص لتهدئة وترطيب الحلق وكذلك منع الكحة، وكيتم أخذ حبة واحدة 3 مرات في اليوم، تترك في الفم إلى حين ذوبانها. ولدينا علبة كذلك بحجمين، حجم صغير متوفر على 10 حبات وآخر كبير به 20 حبة. وكتبقى هاد الأدوية المصنوعة من الأعشاب أحسن فائدة وأقوى من حيث الفعالية، فهي مضمونة 100%. عندنا كذلك إيميكس براي وهي بدون سكر، كيجمع هاد الدواء بين مضاد التهاب موضعي ومخدر موضعي ليدوكاين اللي له تأثير مسكن وخلاصة نباتية بهدف التليين والتخفيف من تهيج الحلق، وكيتم وصفها مع مضادات حيوية لعلاج اللوزتين. كيتم استخدامها من طرف الأشخاص أكثر من 15 سنة، والجرعة الموصى بها رشة بالحلق 3 مرات في اليوم. آخر دواء عندنا هو توبليكسيل. هاد الشراب يستخدم للسعال الجاف المتهيج وخصوصا السعال الليلي. كيتم أخذ هذا الدواء من 2 فما فوق، والجرعة الموصى بها عند الأطفال ملعقة صغيرة 3 مرات في اليوم، أما البالغين ملعقة كبيرة 3 مرات في اليوم. من تحذيرات هذا الدواء هو أنه مسبب للنعاس ولا يستحب تناوله عند السياقة. أخيرا شكرا لكل متتبعي القناة الأوفياء، أتمنى أن تكون معلومات اليوم مفيدة واستفدتم منها. لا تنسوا أحبائي الضغط على زر الإعجاب ليصل إلى أكبر عدد من الناس. إلى اللقاء حتى نلتقي في الفيديو المقبل بحول الله، ومن هنا إلى ذلك الحين أتمنى لكم الصحة والسلامة. دامت صحتكم في أحسن الأحوال.